السلام عليكم، معاكم بوسي من قناة جوجو يارا. لو أول مرة تزوروا قناتي يا ريت تشرفوني وتشتركوا وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. يا ريت كمان يا حبايبي تشوفوا قوائم التشغيل، هتعجبكم إن شاء الله. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الناس اللي عاوزة الطيور عندها تبقى كويسة، زي ما انتم شايفين كده. جوعناهم الأول وبعد كده ده برسيم متخرط كده بالسكينة. وزي ما انتم شايفين الفراخ بقى والديوك ما شاء الله والبط بياكلوا منه. هنا كده كمان برسيم برضو متخرط كده، وعيش متقطع كده حتت صغيرة زي ما انتم شايفين اهو. وكمان سرسة اللي هي بتاعة الرز اللي كنت قايله لكم عليها قبل كده. وكمان رز يعني من بواقي الاكل. وهحط كده هضيف ميه وهعجنها طبعا او هخلطهم يعني مع بعض وارجع لكم تاني. وكده طبعا الاكل اهو بتاعهم بعد ما خلطته كده بالميه، مش كتير برضو عشان ما يبقاش معجن وما يرضوش ياكلوه، لا زي ما انتم شايفين كده. وكمان حطيت لهم ميه هنا كده اهو، لان في ناس كتير بيبعتوا لي يعني في الكومنتات وبيقولوا ان الطيور مش بترضى تاكل عندهم. لا يعني بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين، جوعوهم بس وبعد كده حطوا لهم الاكل هياكلوه ان شاء الله. كمان في معلومة للناس اللي بتشتكي من اسهال الطيور. يعني انا اختي بتستعمل الحاجة اللي انا هقول لكم عليها دي للطيور عندها. تذكرة سمكتة عارفينها اللي هي بتاعت اللي هي من الصيدلية البشري. دي هاتيها بيبقى كده ايه بودرة. فانتي حطوه لهم في مية زي دي كده وقلبيه. فطبعا ان شاء الله هيخفوا ويبقوا يعني هيبقوا كويسين باذن الله. كمان في ناس بتعمل ايه، في ناس بيعملوا شاي تقيل كده، يعني بيتقلوه جدا وبعد كده بيسيبوه يبرد وبعد كده بيحطوه جنب المية او بدل المية، بحيث انه الطيور تشرب منه ويستحسن يكون يعني لوحده من غير المية. فهيخفوا برضو بإذن الله ويكونوا كويسين. كمان يا جماعة بقول لكم كويس، يعني ان انت بتحطي الاكل للطيور عندك، مش تحطي الاكل وتيجي ماشية كده وخلاص. لا يعني يكون في اهتمام. ان شاء الله يا رب يعني تقفي دقيقة واحدة بس كده. خدي بالك مثلا فرخة لا قدر الله كشة، يعني تلاحظي اي حاجة كده عليهم، فتاخدي بالك من الحاجات دي. لان هي روح طبعا، يعني مش هتقول بقى هي ايه اللي تعبها يعني. فيبقى عندنا دراية طبعا بالطيور يعني اكتر من كده. كمان يا حبايب قلبي عاوزة اقول لكم لو عندكم يعني بواقي سمك. بواقي سمك ازاي يعني؟ تنظيف السمك ما شاء الله شايفين الديك ده تنظيف السمك برضو بنحطوه للطيور. برضو بنحطوه للطيور، بس انا مرضتش علشان بس ايه، يعني مرضتش اصوره علشان محدش يقرف بس من منظر تنظيف السمك يعني. بس يا جماعة لو انتوا تحطوه للطيور جميل جدا وهيبقى مغذي ليهم. وطبعا يا حبايب قلبي معروف يعني ان الفراخ البلدي بتبقى سهلة جدا غير فراخ التسمين او الفراخ البيضة يعني. بالنسبة لتربيتها وبالنسبة للنظافة يعني بتاعتهم او للتنظيف يعني، يعني غير الفراخ البيضة. الفراخ البيضة بتعوز ان انتي تنظفي تحتهم باستمرار. كمان الطيور البلدي بتبقى في الاكل بصراحة يعني بتبقى طعمها جميل. كمان عايزة اقول لكم انه كان عندنا فراخ وبط قبل دول، بس بعيد عنكم يعني جات لهم فرة وماتوا كلهم. فدول طبعا جبناهم اكتر حاجة يعني علشان البيض، لان كرتونة البيض دلوقتي هتلاقيها بقت ب45 جنيه. وكمان بيض المزرعة ده يعني بصراحة يعني عندي الأسرة مش بتحبه خالص، ويعني بيكون ريحته زفرة كده ومش مغذي زي البيض الفلاحي. وطبعا الفراخ دي كنا يعني شاريينهم عندهم 40 يوم. وكنت عامله لكم بيهم فيديو، يعني هبقى اسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف اسفل الفيديو ده.
فكمان عايزة اقول لكم نصيحة، انه الخميرة البيرة كويسة جدا ليهم، بتنضف بطنهم. والشاي برضو بليمون حلو لو عندهم اسهال. يعني دي كمان كلها مضادات حيوية طبيعية ليهم. كمان ممكن تحط لهم عسل اسود في المية، هيكون مفيد ليهم بإذن الله. اتمنى النهاردة حبايب قلبي الفيديو نول اعجاب حضراتكم. وما تنسونيش بقى في اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. عايزة اقول بس لو اي حد يعني بيشوف قناتي لأول مرة، فيها اكلات، فيها قوائم تشغيل كتيرة، نصائح زوجية، تربية اولادنا،